هوا ويقولوا لك وحدتك هتستلمها كمان 10 سنين ويمكن 20 ويمكن ما تستلمش حاجه خالص. الفرق بس بينهم وبين عبد السميع المسميات والاتيتيود. فرحات وعبد السميع ما كانش فيه فرق ما بينهم، ده جاي من منفلوط وده جاي من المنوفيه، ده موظف كبير ومحترم وعايش بشرف، لكن بيروقراطيه القطاع العام وصدمه المعاش فرمت له المستوى المعيشي اللي اتعود عليه هو وعياله طول عمرهم. فما ينفعش تلومه لما يلجأ لسكه عبد السميع. وحتى عبد السميع نفسه من اول ما رجليه حطت في مصر وهو بيتنصب عليه من المستكاوي ويضحك عليه من اللي رايح واللي جاي، لحد ما بتجيله الفرصه اللي بتحوله من الراجل الغلبان اللي عايش على قده للمعلم عبد السميع اللي متجوز 2، زينب والهام. وما ادراك الهام، صفيه العمري، ومفيش كلام بعد كده. وعشان داين تدان والدنيا كاس وداير ومسير الحي يتلاقى، الهام بتنصب على عبد السميع وتسرق منه ال3/4 مليون اللي كان ناوي يبني بيهم البرج. وتطلع ايه بقى؟ تعرف المستكاوي من زمن الزمن. فيلم البيه بواب يا شقيق هو لغه سينمائيه بسيطه لوصف حال المجتمع من وقت لاخر. يعني مثلا في الفترة اللي اتعمل فيها الفيلم كانت إيجار الشقق المفروش دي موضة، والعماير اللي بتتباع قبل ما تتبني دي كانت كارثة وخطر على المجتمع، وكان في أزمة إسكان بالمناسبة. وبرضه مهنة البواب اللي اتحولت بطريقة أو بأخرى لعدة مهام أخرى غير إنه يكون بواب أو بمسماها الطبيعي حارس عقار. زي من 2 فاتوا برضه اتفتحت علينا زربيح شركات الريل استيت وإعلان الاستثمارات العقارية، والبروكرز اللي بتلاقيهم بيرنوا عليك ما تعرفش منين وبأرقام غريبة، وساعات صوت حريمي ناعم يعرض عليك وحده سكنيه في منطقه انت اصلا ما تحلمش بيها، او انت ذات نفسك تقول انا عاوز اخش مجال الريل استيت ده، ابيع لي وحده وحدتين واخد عمولتي وكده خلاص ابقى غني رسمي. لكن بتتصدم بالواقع اول ما بتخش شركه من الشركات دي وبتشوف حد زي الفنان خالد النبوي وهو بيكلمك عن انك ازاي تكون جشع وطماع عشان تحقق التارجت، او ابن الفنان خالد النبوي لما بيعمل مسلسل اوحش من المشهد اللي انت شايفه قدامك ده وبرضه بيكلمك على نفس القصه بس بطريقه اوحش وغير ممتعه بالمره.